هانيه. ولكن ابتسام اختي، ما تظنش بان مثلا جمعية قبل الخروج ديالها راه غيكونوا ناس مسؤولين، راه ما يمكنش غيخرجوا ويلوحوا اتهامات بدون حجج وبراهين مثلا. بلاتي بلاتي حبيبي، انا ما تنظنش ان جمعية بلاتي واخا، بلاتي بلاتي. دابا انت قلتي هيدا، قلتي هكا واخا، وتا انا ما يمكنش نخرج انا قدام الملأ 70,000 واحد كيتفرج فيا ونقول لك هاد الهضرة ما كايناش وما عنديش الحجج. يلا جاوبني، عطيني خو كلامي. انا متفق معاك، علاش غنقول لك انا؟ لا تا انا جاوبني، تا انا كنهضر بوجهي حمر وكنهضر هكا ومراة ومقده وكنهضر وامام الملأ. ابتسام. اسمح لي واحد الدقيقه، الله يعطيك الرضا، اسمح لي واحد الدقيقه، تخشعت في الهضره، يعني باش نهضر هكا وبحرقه، فهمتي؟ وعارفه القانون ديالنا شنو كيسوا، يعني ما يمكنش غيشبرني يدخلني الحبس وانا ما عامله والو، وما يمكنش غيخليني وانا حامله. القانون لا يحمي المغفلين. دابا مشات، تسناو الجلسة ديالها الجاية نشوف شنو غادي يحكم عليها القاضي والسلام. اما هي غرقات.